السلام عليكم. ما في يوم من الأيام بمر إلا ونسمع عن أزمة معينة أو فضيحة بتمس أحد السياسيين أو رجال الأعمال أو حتى المشاهير على جميع وسائل الإعلام، ومنها بالأسوأ وسائل التواصل الاجتماعي. اليوم حنركز على قضايا أو أزمات الأفراد أو المؤسسات أو الشركات، وهذا مختلف طبعا عن الأزمات بشكل عام اللي كنا بنتحدث عنها بحلقات سابقة. إذا حبيتوا تعرفوا عن الأزمات هاي وتعريفها والفرق بينها بين الطوارئ والكوارث والأزمات، ممكن الاطلاع على الفيديو اللي حيكون يطلع في الصورة. اليوم حنركز على الأزمات الشخصية اللي بتصيب الأفراد اللي حكينا عنهم مسبقا، واللي غالبا بتؤدي إلى مشاكل أو ضرر بالسمعة أو reputation أو أخطاء شخصية بتلحق أضرار بناس معينة. وأفكار اليوم جميعها مقتبسة من كتاب جميل جدا اسمه The Masters of Disasters، أو في العربي أساتذة أو محترفو إدارة الأزمات والكوارث، مع أنه هم ما ذكروا بعنوان الكتاب الكوارث، ولكن إحنا طبعا بتعني لما حنتكلم في الكتاب أكثر حتعني الأزمات والكوارث الشخصية أو على نطاق المؤسسات. واللي كتب هالكتاب 3 مؤلفين بس بصراحة من العيار الثقيل. ففي محامي اسمه كريستوفر ليهان، وهو مش مجرد محامي ولكنه سياسي واشتغل بالاستراتيجيات السياسية مع عدة سياسيين كبار في الولايات المتحدة. ومارك فابيان، وهو أحد أشهر أخصائيين إدارة الأزمات والكوارث، وكمان هو اشتغل مع عدة سياسيين مشهورين في أمريكا وبعض رجال الشهرة والمشاهير أيضا. وفي الآخر معنا المخرج أفلام الوثائقية والكاتب السيناريوهات المعروف بيل جوتينغ، واللي هو عمل برامج وثائقية كثيرة على قناة HBO وحاز على العديد من جوائز الأوسكار. في هذا الفيديو حنشرح عدة نصائح وتوصيات للمؤسسات والأفراد والأشخاص العاديين على كيفية التعامل مع الأزمات الشخصية أو على مستوى المؤسسات. إذا كنتوا حابين تعرفوا أكثر عن الموضوع هذا وكيف تتعاملوا مع الأزمات الشخصية، خليكم معنا بعد الفاصل. مهم كثير في البداية نتعرف شو هي الأزمات الشخصية أو المؤسسية أو حتى بمصطلح الكوارث اللي مذكورة في الكتاب. لما نسمع كلمة أزمة أو كارثة، أول شيء بيتبادر إلى الذهن حادث كبير، سقوط طائرة أو انهيار بنك تجاري. ولكن الأزمة الشخصية ما بتكون بالعادة بهذه العلنية أو زي ما بيقولوا publicized، ولكنها أكيد مش أقل ضرر، وبالعادة بتكون مدمرة للسمعة، وبعض المرات بتكون مدمرة أيضا للشركات والمؤسسات. وفي أمثلة على ذلك. فأي مؤسسة لما بيصير عندها اختراق أمني إلكتروني لقاعدة البيانات الموجودة عندها، فهذا أكيد يعتبر من الأزمات اللي بتمس المؤسسات، وهذا بالطبع يؤدي إلى ضرر كبير في السمعة وحتى ماليا. ومثال آخر ممكن اقتباس مقولة معينة من شخص معين مشهور أو حتى سياسي أو رجل أعمال، وتأخذ هاي الاقتباس وتتداول بشكل خاطئ جدا على مواقع التواصل الاجتماعي وغيرها حتى من الإعلام الكلاسيكي. وإذا فكرنا بالأزمات الشخصية أو المؤسسية بهالطريقة حنلاحظ أنه ممكن تحدث كل يوم، وفعلا هي بتحدث كل يوم. وبعصر المعلومات الانفورميشن ايج كل واحد معاه موبايل، وممكن يكون هو مراسل أو يعطي أخبار، وممكن يعطي اقتباسات عن أشخاص معينة ويرسلها ويشاركها على مواقع التواصل الاجتماعي أو حتى وسائل الإعلام التقليدية اللي زي ما حكينا، وممكن تأثر تأثير كبير على الأشخاص هذول سياسيا أو إداريا أو ماليا أو حتى اجتماعيا. لا تقوم بإخفاء المعلومات أو تحاول حتى إلقاء اللوم على الآخرين. الخطأ الأول اللي بيسويه الناس إنهم بيستجيبوا للأزمات أو الاتهامات بسرعة وبيتطوعوا بمعلومات، والأسوأ من هيك لما تكون المعلومات اللي بيتطوعوا فيها أصلا معلومات غير دقيقة أو غير صحيحة. الخطأ الثاني إنه لا تحاول تحرف المعلومات، لأنه المعلومات هذه راح تنكشف وتنفضح مرة ثانية.
وفي مثال مهم على الموضوع هذا، لما صار انفجار بمنصة ديب واتر هورايزن التابعة لشركة بريتش بتروليوم، قامت الشركة ورئيسها التنفيذي بحملة علاقات عامة كبيرة بالتلفزيونات ووسائل الإعلام المختلفة للتخفيف من الضرر التسربات النفطية أو قتل الحياة المائية. ومع ذلك لما أصبح الضرر واضح وانكشفت حيثيات التسرب، ما نفع بريتش بتروليوم حملة العلاقات العامة، وفعلا تم إثبات إدانتهم بالمحاكم ودفع مبالغ كبيرة للمشاكل أو التسربات اللي صارت في خليج المكسيك. والخطأ الثالث انك لا تلوم الاخرين ابدا على الازمه، لانه الاخرين حيدافعوا عن حالهم ويرجعوا يهاجموك، وخاصه اذا كانت الاتهامات غير حقيقيه او محاوله لالقاء اللوم عليهم. النصيحة الرابعة للتعامل مع الأزمات، وخاصة للمشاهير أو رجال الأعمال أو الشركات والسياسيين، أنه يكون في عملية تخطيط مسبق لسيناريوهات معينة اللي هم بيعرفوا بالضبط شو اللي ممكن يصير معهم، وهذا شيء بصراحة بديهي اللي هي عملية التخطيط. وفي مثال جميل جدا على استخدام استراتيجيات الأزمات أو التعامل مع الأزمات اللي حصل مع هيلاري كلينتون في عام 1996 لما فقدت العديد من السجلات المالية، فهي لم تشعر بالذعر أو التوتر، وأعلنت عن هذه السجلات وشاركتها بالإعلام، مما أدى إلى التعامل معها من قبل الجمهور بطريقة أفضل، وتعاملت مع الأزمة بطريقة أهدأ أكثر. النصيحة السادسة نصيحة أيضا بديهية، اللي هي التحلي بالصدق والشفافية وعدم الكذب، وتقديم حلول مقبولة للناس أو الناس المتضررين أو المعنيين بهالأزمة اللي صايرة. ومثال كبير على الصدق والشفافية اللي حصل في عام 1992 لما تناول بعض الجمهور حبوب التايلانول اللي هي حبوب صداع في أمريكا، وكانت ملوثة. وللأسف لما اجت شركة جونسون اند جونسون الشركة المصنعة لحبوب تايلانول وعرض بيان صحفي أو تقديم بيان صحفي وسألها الإعلاميين، فقالوا انه ما عندنا معلومات عن الموضوع هذا ولا ندري كيف حصل، وحنحتاج وقت مزيد من الوقت للتحقيق. وعلى الرغم أن الشركة قد بدت عديمة الكفاءة لما قالوا أنهم هم ما بيعرفوا عن شيء، ولكنهم بهالطريقة هاي أداروا الأزمة وحاولوا يديروا الضرر اللي حصل مع شركتهم. وبالجانب الآخر عرضوا خطة مقبولة من قبل الناس للتعامل مع الأضرار هاي، واللي هي سحب كل المنتجات اللي موجودة بالسوق وتدميرها، وتطمين الجمهور بأنه هذا لن يحصل أبدا، وحيكون في وسائل كثيرة للتأكد من أنه حبوب التايلانول اللي بيصنعوها حبوب آمنة 100%. النصيحة السابعة نصيحة أيضا بديهية، التعاون مع الجهات المختصة وعدم التهرب من التعاون مع الجهات المختصة المسؤولة عن هاي الأزمة، ممكن تكون مختلفة بعدة مستويات وعدة جهات. النصيحة الثامنة أنك تبتعد عن الأضواء والإعلام بأي طريقة ممكنة. ومن أشهر الأمثلة على الموضوع هذا موضوع اللاعب الأمريكي روجر كليمنت لاعب البيسبول الأمريكي اللي اتهموه بتعاطي المنشطات، ومش هو كان الوحيد، ولكن في لاعبين أشهر منه كمان مثل روجر بونز، وكان هو على وشك إنه يتقاعد، وللأسف حط حاله في الإعلام وأصبح يطلق بيانات صحفية نارية، مما أدى إلى وجوده لمدة أشهر بدل ما إنه يكون هادئ وينسى الناس، مما أدى إلى إنه أضرار كبيرة في سمعته. هذا كل اللي عندي اليوم، ولكن لازم أسألكم سؤال قبل ما أروح. شو النصائح اللي تعتقدوا شركة أسترازينيكا اللي بتسوي اللقاحات في العالم استعانت فيها أو لم تستعين فيها في التعامل مع الأزمة اللي صارت؟ طبعا تحدثنا عن الموضوع قبل هيك في فيديوهات سابقة، في انتظار تعليقاتكم. إذا أعجبكم الفيديو رجاء الاشتراك والمشاركة، وإذا حابين تشوفوا كتب أخرى رجاء الاشتراك بالقناة. إلى أن أراكم في الحلقة القادمة، سلام.